سبحان الله، سبحان الله. اخوان، مثل ما جاي تشوفون، يعني هاي هالحيوان هذا جايبه ابنها ميت، جايبته الدفنه، تحفر له، حفرت له جوه وجاي الدفنه. الغريب بالموضوع، شوف، يعني ما اعرف، من حفرت له وخليته جوا ظلت تشم بيه، كأنما تودعه، كأنما تبوسه، تشيم ريحته، تعرف انه هذا الوداع الاخير بينها وبين ابنها. فشوف، يعني خليته جوا وظلت، يعني سبحان الله، كأنما تحكي وياه، كأنما تبوسه. بالاخير اللي اغرب انه عادة يعني الچلب، تكرمون، انه يدفن برجليه، هاي ما تدفن برجليها، تدفن بخشمها. يعني شلون، مثل ما نقول، يعني قلبها ما ينطيها انه تهيل التراب بديها هيش. شوف شلون جاي يعني تسوي بالتراب.